تعالي يا ماما اتفضلي. الحمد لله على سلامتك يا حبيبتي، نورتي الدنيا. الحمد لله على سلامة يا رزق هاني. ماما اقدم لك صفاء وسليمان ومجدي. وانا اعرفهم دول؟ لا يا ماما، انت لسه بتتعرفي عليهم. نورتي يا ست الكل، نستأذنكم. على اذنكم. سلم على جدتك يا بنت. جدة مين؟ انا مش جدة حد، افهموا كويس قوي عشان نبقى متفقين. انا نازك هان، مفهوم؟ تعالي بقى. انا من هنا ورايح خلاص، بقى اسمي نازك جونيور. الحمد لله على السلامة يا نزاجة هانم. ايه ده ايه ده ايه ده؟ مين دي؟ وانت لسه عايشة يا ست انتي؟ طب انت لسه عايشه، اشمعنى انا اللي مش هبقى عايشه؟ وانت قصدك ايه يا خرفانه انت؟ انا قصدي ان انا اصغر منك، لولاش يعني شويه الشد والنفخ اللي انت عملتهم وصرفت عليهم فلوسك. انت يا كركوبه، انت اصغر مني يا ولية يا خرفانه. مش بتاخده مفعول وابتدى يروح عليها. لا لا ما بينسوش ابدا انهم ضرايب. يا جماعه اهدوا اهدوا، مش كده اهدوا. اديني سايبه لك المطرح وماشيه. دلاوه يا كركوبه خرفانة أهو. أنتِ